مرحبا بكم من جديد على شدا FM. سي عماد في الليموزين pour la 13 édition du Festival international du film ديال مراكش. معنا سعيد ناصري، مرحبا بك من جديد. Alors شتي التنقيزه ديال جمال دبوز، c'est vrai que كان طاري لك معاه مشكل؟ ماشي طاري ليا معاه مشكل، هذاك السيد بدا معايا، كان كيدير l'ouverture d'écran، كان كيدير l'ouverture معايا durant une tournée en Europe. هذاك السيد il est pas reconnaissant du tout، ça m'a fait mal. من بعد جا لهنا خدا le festival، بعد ما انا رحبت بخوه خدا ال festival، il n'a même pas pris la peine باش يعيط لي في التليفون ويقول لي اسمح لي راه حنا خدينا ال festival. انا كنا غندعيوه انا وفؤاد. Alors comment tu veux que j'aime ce mec؟ فهمتي اش بغيت نقول لك؟ Qu'est-ce qu'il a apporté للمغرب هذا كاع؟ ما بقيتيش juste ما بقيتيش تلاقيتي معاه في شي événement، في شي حاجه؟ جا معاه، لان لقاو جوجو غادي نبزق عليه. انا كنقول لكم دابا في التليفون، لان انا ماشي في التليفون، في الراديو. C'est des gens qui sont pas qui sont ingrats. هذا هو، il faut dire les choses. انا ما ندوش نكذبوا على بعضياتنا، و je suis prêt à lui dire en face، نقولها له في وجهه. هذه لا قدر يوقف قدامي. ما يقدرش. ما يقدرش يوقف قدامي لان انا ولد الكاريان ونقدر. فين هي هاد النخوه ديال مغربي؟ انت مغربي. Et qu'est-ce qu'ils ont apporté le Maroc؟ كيجيو يديو الفلوس وكيمشيو. يلا قول لي شنو جابوا للمغرب؟ Est-ce qu'ils ont lancé des choses؟ Est-ce qu'ils ont créé quelque chose؟ داروا شي ستوديو؟ بناو شي مسرح؟